روقين. يلا قوموا الساعة 10، يلا هاي تحليتوا، حضرتوا شوية TV، يلا على النوم. حاج نرجع نرتب الروتين، انا ما بمشي الحال هيك. نطلع نفرش السنونات لانه نحن شو اكلنا؟ حلويات. ايه بعدين سونة سونة السوسة السوسة صارت كثير كبيرة. اشوف سوسة استاذ سنود، لا كثير كبيرة. لك روح روح يلا بسرعة بسرعة، يلا امشوا قدامي، يلا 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 يا عمري يلا. يطلعوا يفرشوا سنوناتهم الحلوين لانه صار وقت النوم. يا عيني عليكم، تفضلوا يلا تفضلوا. ما في good night؟ قول لهم good night لتيتا وجدو، تيتا وبابا. يلا يلا طلع بس قال له عن النوم. ايوه ايوه بس لتيتا. السنفور الصغير هذا. ها وبابا كمان. ايوه good night. وعمتها كمان بدكم تنسوها. تعي بوسي عمته، يلا بوسي عمته، بوسي عمته، بوسي عمته، لا good night يا عمري. تعال انت كمان، يلا اعطيه بوسه لعمته، يلا لحبيبي good. ما عم يوصل لها يا عمري يا عمري. يلا تفضلوا، يلا يلا على النوم. بدنا نطلع نفرشي سنوناتنا. ميرا العسل، انت قد صار لك ما فرشتي سنوناتك مع عائلتنا الحلوة؟ ايه ها إلا انا كل ماني عم بكبر وفرشي سنوناتك الصبح والمساء واهتم فيها. طلع قديش حلوين وبيض. تحكي هيك يا عمري عمري. يوم خطيني وخجلة. ها؟ خجلة. بدك حق الليلة؟ بكرة. بكرة خطيني خجلة وكمان كنتي كمان. لك مو عم نحكي عن السوسة، بدنا نطلع نفرشي سنوناتنا؟ في ايه ممنوع candy. امشي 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 تفضلوا. لا ماما اتركي الدرج، اتركي اتركي، اطلعوا قدامي، يلا تفضلوا، يلا نطلع نفرشي سنوناتنا. يلا يا عمري مشان ننام نحن، لانه لازم الروتين يتعدل، ما يمشي الحال هيك. شوفي شوي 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 شوي. ايوه تفضلوا، يلا تفضلوا على الغرفة، يلا فرشي سنوناتنا يلا. هلا ميرا العسل رح تفرشي سنوناتها الحلوين. أنا كمان. وانت كمان؟ إيه. تعال شوف. أنا. لا هي مو فرشايتك. امسكي ماما. هي أسنان. أنا بخليه بيعمل هذا أسناني كل يوم، كل يوم بخليه. عمري الشاطرين. يلا انت فرشي لي سنوناتك لبين ما اجيب لسنوت بدي فرشايتك. استنى استنى، بدي استنى. ليش بدك تستني سنوت؟ هدول بنات. ايه لا انت فرشايتك هنيك. يلا ماما لا. يلا يا عمري يلا فرشي. تعالي شوف البطل. انت قلتي له لعيلتنا الحلوة كيف عم تفرشي سنوناتك؟ لا. هي؟ بدك تقولي لهم كيف عم تفرشي سنوناتك انت؟ هدول هدول صبيان، هدول صبيان، هدول البنات. ايه. ماما وين سبعة راحت؟ ما فرشي سنوناتك حبيبي، فرشيهم. روحي هيك يوقف جنبك سنونتك عندي. ايه. مو تكسروا الازاز. يلا فرشي لي سنوناتك الحلوين يلا. لا خلص حطيت مي عليهم. تعال تعال. اخضر. ايه وإذا اخضر عمول هيك. ايوه ايوه. افتح المكوى. سوسة كثير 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 كبيرة. ريحته طيبة المعجون. ايه. سكر سكر كمان، سكر سكر سنوناتك. يلا امسك بايدك وفرشيهم مثل ميرو. يلا يلا ايوه شوي شوي بتتعلم لوحدك. يلا. لا تبلع سند. تعال كبها. غسله، بس بس حاج. حاج. ايه نغسلها مظبوط. تعال نشوف تمك. هون بدي خلعوا الصبيان والشي مو مثل البنات. يلا ربي رواق. برني نشفت تمك يا ماما. يا عمري انا برني جمالك. تعالوا اشوف السوسه كيف صارت هلا. اطلعوا اطلعوا لبرا، اطلعوا اطلعوا، تعالوا تعالوا نشوف السوسه. فرجيني السوسه، نو اطلع على تختك لشوف السوسه كيف صارت. فرجيني فرجيني. شايفين ما في ولا سوسة. قل لهم انا زلمة فرجيت سنوناتي. ها طلع فيهم هيك سند. هون ماما. قولي قولي فرجيني السنونات. ايه ايه هون لازم نحن نروح على الدكتور. لا نروح على الدكتور، في سوسة صغيرة صغيرة يا عمري انا. كوتي كوتي يلا. شو هي؟ هاي هاي. حطيها على عيونك؟ يا برنسيسة انتي. هاي مشان شو بدك تحطيها ست ميرو؟ عشان انام فيها. عشان تنامي فيها؟ يلا تشطحي تشطحي لنشوف. بدك تروح على الدكتور؟ أنا ما بخاف على الدكتور. انت ما بتخاف بدك تروح عند الدكتور؟ ايه. بس انت ما فيك شيء. بس انا فيك. انت ما فيك شيء، سنوناتك كثير حلوين. قول لهم good night لعيلتنا. لا لا بدون ما تمد ايدك، قول لهم good night مع بوسه. يا عمري. ايه رح طفي الضوء، يلا قومي لنشوف. okay قول لهم good night. Good night. I'll see you tomorrow. Okay bye bye. Good night. Bye. لهم بوسه حلوة، ما ستيت لهم بوسه حلوة يا عمري. Bye.